السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مي من قناة شغل بيتي. النهارده بقى مفيش اكل ولا كرافت ولا اعمال يدوية، هنعمل حلقة مشتريات. انا بحاول انوع في الفيديوهات عشان اللي بيحب الاكل يلاقي الاكل، اللي يحب الحلويات يلاقي الحلويات، اللي بيحب الاعمال اليدوية والكرافت يتفرج عليا، اللي بيحب فيديوهات المشتريات يعني يتفرج عليا. طبعا المشتريات ديت انا بجيبها على مراحل، وبعد كده بصور كل جزء لوحده، وفي المونتاج بضمهم على بعض. يعني ما بجيبش حاجتي مره واحده عشان ما تكلفنيش كتير. يعني كل ما بيبقى معايا مبلغ فايض وكده بشتري حاجه من الحاجات اللي لازماني، وبصورهم مثلا جزئين 3، وبعد كده بجمعهم على بعض بيبقوا فيديو واحد عشان ما اكلفش نفسي كتير، واي ست بيت تشوف اللي ناقصها بس واللي هي محتاجاه تشتريه، ما تشتريش حاجات عمال على بطال. تشوف الحاجه اللي هي عايزه تجددها او الحاجه اللي ناقصاها تشتريها، وكده مش هكلف نفسها غير لما بتجدد الحاجه بتاعتها مره واحده. تابعوني بقى، شايره حاجات للمطبخ وحاجات من المكتبه للاعمال اليدويه هتعجبكم. جبت طبعا انا جبت زي الاول، زي المقاس الكبير، هي بيبقوا 3 مقاسات بالوانات مختلفه. ده اللي هو الروز، والورده بتاعته اهي بصوا جميله وحلوه. دي صواني مش ولا بلاستيك او باغه، حاجه زي كده. دي في منها 3 مقاسات، اللي هي دي الكبيره اكبر واحده بتبقى ب30، الوسط ب27، والصغيره ب25. جبت دي اللي هي الكبيره، وجبت منها برضو اللون ده، دي الوسط. دول مش جايباهم بس للتقديم، جايباهم مثلا لو عامله مثلا جاتو شاتو، عامله جاتو عادي، اي حاجه ممكن احطها فيها، عامله فطار كده برضو للمختلف، اقدر احط الحاجات دي فيها. مش لازم للتقديم مثلا الشاي او القهوه او المشروبات، لا للجاتوهات ممكن نقدم فيها الجاتوهات والحاجات اللي زي كده. تبقى حلوه معايا قوي في التقديم. جبت ديت ودي اللي هي الكبيره والوسط. ده بقى كده جلاد بيتباع في المكتبه، اسمه جلاد كتب. بيبقى موجود برضو. ده مثلا لو انتم مستخدمين ورق ساده، مثلا اللي هو الورق الملون الساده، وعايزين تدوا الواجهه شكل، فتستخدموا ده انا كنت جايباه، كان نازل عرض في بيم من فتره اول المدارس ما فتحت، كان الباكت على بعضه ب20 جنيه. في منه اشكال والوان، هحاول افتح واحد كده واوريكم شكله من جوه. اهو بصوا فتحته، دي اشكاله. في منه الروز اهو تقدروا تجيبوه وتغلفوا بيه، اللي هو لو الالوان بتاعكم ساده تقدروا تاخدوا مثلا تقطعوا لحد القطعه وتغلفوا بيه. ده ستيكر برضو زي الستيكر الرول، بس ده برضو حل لو مش موجود. وبرضو بعديها لقيته بيتباع في المكتبات، اسمه جلاد تغليف كتب، بيبقى ستيكر كده، فتقدروا تستخدموا سواء بقى الستيكر دوت لو هتعملوا بيه تعملوا ورق ساده بعد كده تعملوا الواجهه، او بالستيكر اللي هو دوت، او اللي هو فيه ورد والحاجات زي كده. يعني افكار كتير تقدروا تستغلوها وتعملوا بيها الحاجات في الاعمال اليدها. ديت جايباها من فتره واستخدمتها. دي صينيه الالمونيا، دي اللي هي المقاس الوسط. دي جايباها ب75 جنيه من اللي هي المحلات بتاعت المستلزمات الادوات المنزليه. جايبه الوسط ب75. دي جايباها عشان خاطر الجاتوه بعمله، او التورت اللي هي في القالب المستطيل في القالب التيفال، ما بتطلعش هشه زي القوالب الالمونيا، حتى لو حطيت تحتيها قالبين تبقى طالعه مكتومه شويه. فجبت دي وجربتها لقيتها احلى في الكيك من اللي هي الحاجات التانية. تعملي ايه؟ فدي كده ب75 جنيه. طبعا الالمونيا بيبقى احسن كتير في الكيك من اللي هي الحاجات التانية. تاني حاجه بقى الاطباق دي كانت طالعه موضه، بس اختفى. اللي رحت لقيت منها هو الطبق تقيل وحلو، في منه اشكال والوان كبيره، طبعا حجمه كبير زي ما انتم شايفينه. فانا برضو ده جايباه للتورت، او اللي هي الجاتوهات المدوره اللي هي بتبقى ميني دي، او اللي هي السواريه. ده ب45 جنيه، في منه اشكال والوان كتير. جبت اللون ده، وممكن اجيب واحد تاني شكل تاني قدام يبقى لونه مختلف. المجات دي برضو طالعه جديده، اللي هي بتبقى مربعه مش مدوره. انا كنت جايبه 2 بس واحد اتكسر مني وانا برص الحاجه وانا بصور، كان اكبر من دوت طويل، كان ب30 بس اتكسر الحمد لله جت فيه. وده تاني واحد، ده ب25. ده اللي هو بيبقى مربع كده، وان شاء الله لو جبت تاني قبل ما انزل الفيديو ابقى احطه لكم برضو في المونتاج بتاع الفيديو بالشكل ده. اشكاله اهو، في منه اشكال تانية ان شاء الله لو جبت هبقى احطه برضو في الفيديو. من رمضان وحاجات لسه جايباها.
ده لسه جايباه يعني. ده مضرب سيليكون بتاع البيت، ده للحاجات اللي هي التيفال. ده جايباه ب20، في منه طبعا اشكال والوان كتير. الكبشه دي برضو جايباها سيليكون. طبعا الحاجات اللي هي اتكسرت فبجدد منها، زي الكبشات كده اللي هي بتتخلع مثلا من هنا، فبضطر اجيب واحده جديده برضو عشان خاطر وانا بصور تبقى شكلها حلو في التصوير، ما تبقاش شكلها وحش. دي برضو كانت ب20. دي برضو جايباها من رمضان بس لسه ما استخدمتهاش اهي. الحاجه بقى اللي بعديها اللي هي المعالق الخشب لا غنى عنها، دي طبعا استخدمتها. ودول طقم كده على بعضه بيتباعوا ب15 جنيه، يعني الواحده تعتبر ب5. دول جايباهم من رمضان واستخدمت الخشب زي ما قلت. ودول بشيل الحاجه اللي انا ما بستخدمهاش، ولما بعوزها بطلع استخدمها بدل ما بستخدم الطقم كله على بعضه. وجبت كمان اللي هو الجوانتي القماش السيليكون، بحس ان هو بيسخن بسرعه في الايد. جبت واحد سيليكون ما عجبنيش، عقبال ما بطلع الصينيه احطها على البوتاجاز بلاقي ايدي ولعت، فجبت دوت. جبت منه 2، ده الواحد ب10. تحط واحد في اليمين وواحد في الشمال، وبتشيلوا بيه الصواني او اي حاجه حابين تشيلوها. تاني حاجه اللي بعده اللي هي لو لقيت دي القلوب، دي ب7.5، بيبقوا 3 كده، لا اما قلوب لا اما مدورين، يعني في اشكال منهم كتير، وطبعا كلنا عارفينهم اللي هم بيلزقوا بالدبل فيس. الحاجه بقى اللي بحب اشتريها على طول اللي هي المعالق السيليكون دي، اللي هي كلها سيليكون في سيليكون. دي لسه برضو جايباها ناشفه، نختار اللي هي بتبقى ناشفه من هنا عشان لما نيجي نقلب ما تبقاش طريه معانا. دي سعرها موحد ب20. هي معظم الحاجات اللي هي الرفيعه دي هتلاقوها ب20، وفي منها الوان كتير. كنت جايبه بقى منها في رمضان اللي هي مؤيد خشب دي، بس دي طريه، لما باجي اعمل بيها مثلا لحمه مفرومه بتبقى مش كويسه قوي في اللحمه المفرومه، بتبقى عايزه الحاجات اللي هي السايله اكتر، لكن ما تنفعش للحمه المفرومه. فجبت دي، وانا بحب استخدم اكتر وانا بقلب اللحمه المفرومه المعالق الخشب، بتعملها لي احسن حاجه في التقليب للحمه المفرومه. المعالق الخشب احسن من دول عشان بيبقى في منهم طري وفي منهم ناشف. ودي برده كانت بنفس السعر 20 جنيه. دي برضو من ضمن اللي هي المعالق السيليكون، برضو كنت جايبه الاتنين دول مع بعض في رمضان، ودي لسه جايباها. دي ايديها معدن وبس، دي ناشفه ينفع نقلب بيها، بس تبقى اكتر يعني للغرف اكتر ما هي للتقليب. بس برضو بستعملها مثلا لو بعمل بشوح بانيه، خلطه بانيه للمكرونه او اي حاجه بعمل بيها. وتنفع برضو للحاجات التانية. هما بيبقوا كده 3 انواع، اللي هي بتبقى كلها سيليكون، او اللي هي بتبقى من هنا سيليكون والايد خشب، وفي اللي هي ام ايد معدن. وطبعا دول 3 اشكال لقيتهم. حاجه برضو نقطه في اللي هي المعالق السيليكون او الحاجات السيليكون اللي احنا بنقول عليها نجيبها من حد مضمون، وتبقى خامتها تقيله وناشفه، اللي هي بتستخدم على النار، لان في حاجات بتبقى خفيفه لما بنيجي نحطها على النار بتسيح. فاهم حاجه نبقى متاكدين ان ديت بتستخدم على النار مش للحاجات البارده. في حاجات للحاجات البارده ما ينفعش نستخدمها في النار، فاهم حاجه نتاكد من النقطه دي. والنقطه دي بقولها طبعا للبنات اللي هي لسه متجوزه جديد، لكن الناس الكبيره عارفه الكلام دوت. عندي برضو دول كنت جايباهم من رمضان، حابه بس اقول حاجه عليهم برضو عشان البنات اللي بتتجهز او ملهاش قوي في شغل المطبخ، اللي هي بتاعه الطعميه دي تجيبوا اللي هي الغاليه بتبقى من 40 ل 45 جنيه، لكن الرخيصه بتبقى ب10 جنيه، بتبقى خفيفه والايد بتاعتها بتتكسر معانا بسهوله. لكن دي ايديها بصوا متينه وخشب، ونفس السبايدر دوت او السلك ده جامد. لكن التانية ام 10 جنيه دي بتصدي معانا بسرعه وبتتخلع وبتبقى خفيفه معانا في الاستخدام. فلو هنشتري من الاول نشتري حاجه غاليه ومضمونه عشان تعيش معانا فتره طويله. برضو دي جايباها من فتره، برضو كانت تقريبا في رمضان برضو مع الحاجات التانية دي برضو اللي هي المساكه السيليكون، برضو نجيبها النوع غالي. بصوا جامده جامد اهو. بصوا بتنيها ما بتتنيش معايا. في انواع لما بتيجي مثلا تطلعي حاجه من الزيت او حاجه من البتاع تلاقيها دي كده ساحت معاكي، وانا كنت جايبه نوع قبل كده وساح معايا فما ينفعش نستخدمه. فاهم حاجه نتاكد ان السيليكون ده ينفع للحاجات السخنه. ودي من النوعيات الجامده. دي برضو كنت جايباها تقريبا ب25 او ب30 مش فاكره قوي عشان ساعتها كان في رمضان. جبت كمان من نفس الراجل اللي بشتري منه الحاجات دي عشان حاجاته جميله وجامده. جبت من عنده الليف اللي هي بتاعت المواعين دي برضو ناشفه وجامده اهي. بفتحها معاكم 3
ب20 جنيه، بس خامتهم حلوه وناشفين، مش زي الخامات في ليفه كده تيجي تعمليها بيها تلاقيها اتبططت في بعض وبقت خفيفه جدا، لكن دي من النوعيه التقيله بيتباعوا ب3 ب10. جبت كمان المفرش الجلد ده مفرش جلد جايباه عشان اعمل عليه الاعمال اليدويه اللي بعملها في القناه بالشكل دوت. ده المتر ده العريض، في منه اللي هو الرفيع اللي بيتحط في الدواليب، وفي منه اللي هو العريض اللي زي كده، ده كده عرضه. ده بيتباع المتر ب30، لكن اللي هو التاني اللي هو بتاع الدواليب او المطابخ وكده بيتباع المتر ب10 جنيه. بيبقى في منه الفضي والذهبي والروز، في منه الوان كتير بالشكل دوت. دول بقى اللي هم الاطباق البلاستيك دول، كنت بشتري حاجات من كارفور فلقيتهم، جبت 3. الواحد ده الحجم الكبير، في منه صغير ب3 جنيه، ده الحجم الكبير ب5 جنيه. جبت 3 الوان، دول بقى بيبقوا حلوين مثلا لو في البانيه في الكفته اي حاجه ببقسماط، بحط البقسماط وبعمل فيه، وواحد تاني بحط فيه اللي بيطلع، فدول كده حلوين في الاستخدام ده. الطاسات بقى اللي هي الوك اللي هي بتبقى العميقه دي كنت جايباها برده في رمضان بس ما استخدمتهاش، لان كان عندي واحده فاتجرحت وقلت هبدا استخدم في دي ب100 بينزل عليها عرض من كارفور، او في بيم بتبقى ب100 جنيه 99. في الاحجام دي انتوا تابعوا بس العروض هتلاقوها نازله في العروض بتاعه كارفور، بيبقى نازل على مجموعه طاسات. بس اهم حاجه تشيلوها تشوفوها، في بيبقى نوع خفيف كده بيبقى وحش، فانتوا حاولوا تبقى ماسكه نفسها كده شويه، تبقى حلوه الحاجات دي الوسط والحاجات ديت في الاستخدام، في تشويح اللحمه المفرومه، الخلطات اللي بتتعمل بالاكل بتبقى حلوه مفيده بالنسبه لي. اول حاجه اللي هي المسطره اللي هي الحديد او السلستين، دي بتبقى حلوه في ان احنا نقيس بيها، بتبقى 30 سم، بتنفع في الحلويات لو بنقيس جاتو او حاجه وعايزين ناخد المقاس مظبوط، بنخصص واحده للحلويات واحده للاعمال اليدويه. دي تقريبا كانت ب3.5 او ب6 جنيه مش فاكره، عشان جايباها بقالي برضو فتره. تاني حاجه اللي هو الدبل فيس اللي هو بيبقى ناحيتين، ده بيبقى فيه منه انواع كتير، كل ما اجيب نوع بلاقيه بيلزق شويه وبيقع، فده جبته ان شاء الله يطلع كويس. ده ب6 جنيه ونص، ده اللي هو العريض، بيبقى فيه منه اللي هو الرفيع، جايبه برده من الرفيع بس لقيته خفيف قوي فقلت اجيب ده استخدمه. لقيت برضو اللي هما الستيك ديت اللي هي بتبقى بتاعت الايس كريم بس للاعمال اليدويه، عاملين كده ملون زي ما انتم شايفين. عايزه اطلع واحد، ده ب10 جنيه بالشكل ده اهو، مش عارفه اطلع لازقين في بعض جامد اهو. بصوا شكلهم الوان كتير، اللي عايز يعمل يعني في بيجيب الساده وبيلون، فده متلون جاهز ب10، وفي منه العريض وفي منه الرفيع زي ده، بس الاعرض تقريبا ب15 جنيه. اللي بعده بقى اللي هو المقص اللي هو المشرشر، ما كانش عندي منه، ده برضو بيبقى مهم للناس اللي هي بتعمل اعمال يدويه، لما بتيجوا تقصوا الحاجه كده اهو بيشرشرها اهو بالشكل ده. مش عارفه واضحه في الكاميرا ولا لا. لو عايزين تعملوا حاجه مموجه بيبقى فيه كذا شكل، فهو بيعمل الشكل الزجزاج ده برضو ب10 جنيه، والبلاستيك ب6. بس الاحسن اللي انتوا تجيبوا اللي هو من هنا سلستين. اللي بعده بقى اللي هو القطر اللي هو دوت اللي هو بيبقى بسن رفيع، ده مهم جدا برضو للناس اللي هي بتعمل اعمال يدويه، بيبقى جاي كده وبيبقى جاي معاه برضو سنون في علبه اهي، عشان لو السن ده باظ بتقدروا تركبوه. ده كان ب45 جنيه بالشكل دوت. ده بيبقى حامي كمان عن الحاجات التانية وبيسهل عليا شغل الاعمال اليدويه. اخر حاجه بقى جايباها كنت جايباها من سوق على سن هو صمغ، طلع كان مكتوب عليه جلو على سن هو صمغ يعني، فطلع في الاخر غيره مش صمغ. دي الكبيره ب30 والصغيره ب7.5، تبقى حجم صغير خالص كده عامل زي القطار. ده هنا ده ستيكر، ده مش ورقي، ده ستيكر شفاف كده بيتلزق. ده جايباه برضو من المكتبه، الواحد تقريبا ب2 جنيه او ب2 جنيه ونص. جايبه كذا شكل، ده ميكي، وده اللي هي ديزني اشكال ديزني لاند، وده
كيتي، دي واخده منها بقى. دي مثلا جايباها دول كده، جايباهم بديل ايه اللي هو مثلا انتوا بتبقوا عايزين تاخدوا الشكل مثلا بتطبعوا طباعه ليزر وتلزقوها، فانا قلت استخدم ده بداله وعملت منه الشنطه دي. بس لسه ما منتجتهاش، مش عارفه انهي هينزل الاول، لا دي لا دي. باخدها والزقها كده بتبقى شفافه بالشكل دوت اهو. تاخدوا بقى بتنقوا الشكل اللي انتوا عايزينه تحطوه بدل اللي هو الطباعه الليزر، وبتحطوا ده مكانه. ودي فكره من الافكار اللي هي ايه بقى كده. جلاد بيتباع في المكتبه اسمه جلاد كتب، بيبقى موجود برضو. ده مثلا لو انتم مستخدمين ورق ساده، مثلا اللي هو الورق الملون الساده، وعايزين تدوا الواجهه شكل، فتستخدموا دوت. ده انا كنت جايباه، كان نازل عرض في بيم من فتره اول المدارس ما فتحت، كان الباكت على بعضه ب20 جنيه. في منه اشكال والوان، هحاول افتح واحد كده واوريكم شكله من جوه اهو. بصوا فتحته، دي اشكاله. في منه الروز اهو تقدروا تجيبوه وتغلفوا بيه، اللي هو لو الالوان بتاعكم ساده تقدروا تاخدوا مثلا تقطعوا لحد القطعه وتغلفوا بيه. ده ستيكر برده زي الستيكر الرول، بس ده برده حل لو مش موجود. وبرده بعديها لقيته بيتباع في المكتبات اسمه جلاد تغليف كتب، بيبقى ستيكر كده، فتقدروا تستخدموا سواء بقى الستيكر دوت لو هتعملوا بيه تعملوا ورق ساده وبعد كده تعملوا الواجهه، او بالستيكر اللي هو دوت، او اللي هو فيه ورد والحاجات زي كده. يعني افكار كتير تقدروا تستغلوها. بتبقى جبت حاجات بعد ما صورت الجزء الاولاني وكده، فقلت احطهم في وسط المونتاج. اول حاجه المجات، طبعا قلت لكم في واحد مني اتكسر فنزلت جبت غيره. اول واحد دوت ده ابيض ساده وفيه بس وردتين، من هنا روز ومن ورا ذهبي او جولد بالشكل ده. ده ب25 جنيه. وجبت ده برضو، ده المدور اللي انا كنت مصوراه في الاول كان مربع، ده جبت دول. ده مدور كده، ده بقى نازل واسع من فوق ونازل على الضيق زي ما انتم شايفينه كده، مكتوب عليه كوفي وقلب من حبوب القهوه، ونفس الرسمه من الناحيه التانية، نفس الرسمه قلب وكوفي. ده بيبقوا حلوين قوي في النسكافيه وكده، او اللاتيه او اي مشروبات احنا بنحبها. الصغنون ده بقى عاجبني قوي، ده للاسبريسو او للقهوه، شكله كده صغير وكيوت للحاجات اللي هي بتكيف بقى بس بناخدها بكميه قليله، ورسمته رقيقه. ده ب20 جنيه. ان شاء الله يبقى اجيب واحد تاني عشان يبقوا اتنين قدام بعض. جبت كمان معلقه الايس كريم عشان اللي عندي باظت. دي مش بستخدمها بس للايس كريم عشان احنا دلوقتي طبعا في الشتاء، فمش قليل قوي اللي بيعمل ايس كريم في الشتاء. فدي جايباها بتنفع للكوكيز، يعني لو بعمل كوكيز اللي هو ما بيبقاش متماسك قوي، اللي هو بيبقى سايل شويه، باخد منه كده وبحط في الصينيه، بتنزل الواحده تبقى كلهم مقاسات بعض. او للكب كيك برضو، عجين الكب كيك برضو باخد وبحط في الصينيه، بيبقى مقداره بيطلع مظبوط وبتبقى متساويه، غير لما بحط بمعلقتين. فدي بتنفع لحاجات كتير غير الايس كريم، واستخداماتها كتير معايا فلا غنى عنها. دي ب20 جنيه اهي. طلعها ب20 جنيه. انا ضغطت عليها عشان في الشتاء فمحدش قوي بيجيبها في محلات اللي هي مستلزمات الادوات المنزليه. اهي بتفضل تاخدي كده وتطلع وتنزل. طبعا الناس كتير عارفاها. في واحده تانية ما بتبقاش كده، بتاخدي على طول زي المعلقه العاديه، فانا بحب ديت اكتر. فاللي عندي كانت ديت باظت، اللي هي بتطلع وتنزل دي باظت، فقلت هجيب واحده تانية عشان بتنفعني في الكب كيك والكوكيز وحاجات زي كده. جبت كمان صينيه الكب كيك عشان اللي عندي نوعها مش حلو. اول حاجه بتحرق لي ساعات الكب كيك من تحت، حتى لو حاطه صينيه الومنيا ساعات بتلسعها شويه من تحت، ساعات بتفور في الفرن لما اجي اعمل كب كيك. ساعات لما باجي اغسلها وانسى انشفها الاقيها فيها نقط صدى. فجبت ديت، لقيت دي ب40 جنيه، ولقيت الخامه التانية اللي انا عندي ديت لقيتها ب35. فانا قلت اجيب دي اجربها، جبت واحده ولو لقيتها حلوه بجيب واحده كمان، لان المقدار بتاع الكب كيك بيعمل قد دي مرتين. فدي كده ب40 جنيه، وفي ب35. وفي نوع تاني كده شبه الجرانيت لقيته عند الراجل كان ب50 جنيه. فانا قلت اجيب دي اجربها، ولو طلعت حلوه ابقى اجيب اللي هي شبه الجرانيت، لان طبعا الجرانيت اغلى من 50 جنيه. اللي انا قلتها في الفيديو مع المعلومات اللي انا قلتها مع الحاجه اللي انا اشتريتها كنا استفدتوا منها. طبعا دي للعرايس اللي هي الجديده او البنات الصغيره اللي لسه ما عندهاش خبره قوي في الحاجات دي. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسونيش بقى لايك وشير وسبسكرايب للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.